تعرف يعني اكثر المواضيع الجاي تنطرح وتزيد عدد المشاهدة مالتها هي مكتوب عليها فضيحة. فاحنا بالعراق يعني اي شيء ينكتب عليه فضيحة راح تزيد عدد المشاهدة مالته. فما اعرف يعني احنا العراقيين نحب الفضايح لو نحب يعني نلزم لزمة على العالم لو شنو. انت معلم واحنا منك نتعلم، انت معلم واحنا منك نتعلم. عندنا بالعراق انا اقول لك يعني اذا الدنيا مطرت لو فد شيء، انا اقول لك الفيس ينقلب قلب، مطرت الدنيا، احترقت الدنيا، رعيد وكذا، مطر وكذا. من ساعة بالجروب الدنيا اشتعلت بالجروب، مطر وكذا، مطر time، مطر عندنا، مطر ما عندكم، ادري شنو يعني تمطر عندكم ما تمطر عندنا. الله اكبر عليك، انقرضوا. الموضوع الثالث موضوع النائبة جميل العبيدي، جميلة مال الجميل، بخصوص هاي مال الزوجات الأربعة، زوجك أربعة، ليش انت جي ما حد مقلبك وجي كأنه كرك تعطين هذا القرار ليش؟ وصلنا وياكم من نهاية الحلقة، وإن شاء الله عجبتكم هاي الحلقة. إذا ما عجبتكم سووا لنا dislike، وإذا عجبتكم سووا لنا like واشتراك بالقناة وشغل جرس الإشعارات. تحياتي لكم، رأفت، في امان الله.